الخير عليكم. راني نوريكم pain suisse و les croissants و les petits pains، نقولكم بنان بزاف وخفاف. ونشربو قهوة. شوفوا هاد le bracelet هو اللي يبين l'accès تاع ال centre complexe محي الدين تاركة. هذا هو اللي ندخلو نشربو به قهوة ولا ناكلو، même la plage هذا هو اللي نريزيرفيو به les tables باش يعرفونا رانا في le complexe تاع ال centre محي الدين تاركة. شوفوا انا مع القهوة le pain suisse تاعهم مع les croissants خفاف بزاف، وهنا نشرب في القهوة. وهاد le bracelet تاع le centre complexe محي الدين تاركة، هذا هو l'accès تاع اللي ندخلو نشربو به قهوة ونتعشاو، même pour la plage. شوفوا البنات الشوكولا شحال بنينه بزاف، وجبنا les croissants القهوة. هذا هو le petit déjeuner، ونحبو même jus d'orange. وحنا هاد ال bracelet كيما راكم تشوفوا.